جميعنا بلا شك يخطئ، أنا وأنت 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 جميعنا يخطئ ويعصي وكذا وكذا، والبطل والعود والتوب ونقع والعود زي ما هي الدنيا كده. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم كل ابن آدم خطاء، كل الناس بتغلط. ثم قال صلى الله عليه وسلم وخير الخطائين التوابون، إن أنت تتوب من المعصية. في ناس بقى للأسف بتتوب عن المعصية ما تكونش تابت وهي ما تعرفش. اللي بيتوب عن المعصية ده واحد بيكون علم أنه عصى الله عز وجل ثم تاب، فطبيعي يكون زعلان وحزين ومتألم إن في يوم كان بيعصي الله عز وجل. جاء إلى طريق الله عز وجل وعلم أنه الله عز وجل وما هي جنته وما هو ناره وما هو نبيه صلى الله عليه وسلم وهو قرآنه، يبقى زعلان قوي قوي بقى ما يفتكر إن أنا في يوم كنت بعصي هذا الإله العظيم. لكن بعض الناس تقابل ولكن للاسف تقعد مع مثلا ده راجل مثلا عنده 40 سنه او 50 سنه ويقعد يحكي لك بقى، انت عارف والله ده انا ايام ثانوي كنا بنقف على نص الشارع ده كنا بنعكس البنت الفلانيه اللي كانت رايحه، كنا في المدرسه نمسك المدرس نضربه ونقعد نقول له ما اعرفش ايه نضحك. طيب ده هل ده واحد حاسس على المعصيه اللي بيعملها؟ لا، ده بيفتكرها بكل فخر. يجي مثلا تبقى قاعد مع ابنه فابنه يقول له احنا النهارده عملنا في الدرس كذا، قلت له بتعرف تعمل حاجه؟ احنا كنا بقى في المدرسه نقعد نعمل كذا وكذا وكذا، وقعد يحكي له ما شاء الله حاجات عظيمه، تاريخ مشرف، يحكي له عن التاريخ العظيم بتاعه ان هو ازاي كان راجل صايع، حاجه جميله قوي، يحكي له تاريخه العظيم اي ما كان شاب. تبقى قاعد ايه اللي يفرحك كده؟ مش عارف. تلاقي مثلا تاجر كبير يقعد يحكي لك يا تعرف حاجه في التجاره، عارف انا مره جبت زبون ارقصه من اهو كنت شايله 10 جنيه يعني، مره بعت واحد حاجه ومش عارف ايه. يا اخي فرحان ليه؟ ايه سر السعادة اللي فيها؟ طبعا انت كنت الله عز وجل، ولا الطبيعي لما تتذكر هذه الايام وتتذكر انها في صحيفتك وانها ستكون امامك يوم القيامه تبقى هتموت، تبقى تتألم. انا كنت اعصي الله عز وجل، كيف فعلت ذلك؟ كيف هان علي ربي بانني اعصيه؟ كيف غواني شيطاني بأن أضل؟ كيف فعلت ذلك؟ تقف ليلا بين يدي الله عز وجل، يا رب اغفر لي، يا رب، يا رب ما كنتش أعرف، يا رب أنا كنت جاهل، يا رب تب علي، يا رب، يا رب اغفر لي ما مضى، يا رب. تكون حزينا متألما ولست سعيدا فرحا أنني كنت أعصي الله عز وجل. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه في صلح الحديبية حينما قرأ هذا الصلح اعترض أن المسلمين وهم في قوة يعودون، وصلح الحديبية بوجوده هي وحي من الله عز وجل. فذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا رسول الله لما نعطي الدنية من ديننا؟ فلم يجبه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذهب إلى أبو بكر قال يا أبو بكر ألسنا على الحق؟ قال بلى. قال وأليس على الباطل؟ قال بلى. قال أوليس قتلنا في الجنة؟ قال بلى. قال أوليس قتلهم في النار؟ قال بلى. قال فلما نعطي الدنية من ديننا؟ قال له أبو بكر يا عمر رسول الله لن يضيعنا، طالما ده وحي النبي صلى الله عليه وسلم إلزم أمر النبي صلى الله عليه وسلم ولن يضيعنا. فيقول عمر تمنيت أنني لو أسلمت اليوم حتى يغفر لي هذه الذنب، مجرد بس ان هو كان متضايق على الامر اللي النبي صلى الله عليه وسلم قال تمنيت لو انا لسه اعلنت اسلامي النهارده عشان دي تكون من ضمن الجاهليه بتاعتي اللي تغفر لي. يعلم يعني ايه معصيه الله عز وجل. انما بعض الناس يقول حضرتك تلاقيه معصوم، تاريخ مشرف، تلاقيه حتى في التلفزيون كانت ممثله مثلا، يعني ربنا عز وجل يدعو على الممثلات ونشوفهم كتير وكانت بتعمل ادوار اباحيه ومش عارف ايه وبطلت ربنا تاب عليها والحمد لله بقت محجبه، يجيبوها في التلفزيون تحكي بقى بعد ما تحكي له تاريخ ايه بقى، والله انا كنت عامله الفيلم الفلاني والاستاذ فلان المخرج ومش عارف ايه، انت مش مخطوبتي يعني المفروض انت زعلانه على اللي فات، لا تقعد تحكي تاريخ الفن وصوت كانت فنانه بتعمل ادوار فيها معصيه، وادواري في الفيلم الفلاني كان عامل شغل جامد وخدت الجايزه دي بمناسبه كذا، ايه يا معلم؟ فاذا تتعلم من الان انك حينما تتذكر كل معصيه فعلتها تندم عليها، تحزن عليها، تتمنى من الله عز وجل أن يغفرها لك، حتى
إذا جئت يوم القيامة تقول يا رب أنا تبت، يا رب والله أنا عدت، أنا رجعت. إنما الآن تقول بأي وجه؟ ده أنت عملت تحكي وتقول وعملت وسويت ورحت وجيت، هذه ليست توبة. ده أنت بالعكس أنت فرحان